بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا متابعين الكرام، إن شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. إن شاء الله اليوم عندنا وصفة لتطويل الشعر وعدم تساقطه، من أروع الوصفات اللي ممكن تستعملينها عن جد وعن تجربة، إن شاء الله تنفعكم. هنا عندنا أول شي ماء الرز اللي بالفيديو السابق شوفتكم شلون تطلعونه، وهنا عندي السدر مطحون بالعراق، ورق النبق، تمام، يابس وطحنته. وهنا عندي زيت الزيتون، وهنا عندي ملعقتين من الزبادي، نخليهن ونخلطهن مع بعض. تمام، هاي الخلطة تخلينها على شعرك، طبعا تستعمل بالشهر مرتين فقط، جدا روعة وعدم تساقط، وأيضا تعطي نعومة ولمعان للشعر. إن شاء الله تعجبكم وتجربونها، جدا رائعة حبايب. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وشير بين الأصدقاء إن شاء الله. إلى هنا أترككم في حفظ الرحمن، مع ألف سلامة.